غتكمل هاد الحدود بالجير، غنديك تصبغ الديور ديال الدوار كامل. Celui qui veut ridiculiser ولا humilier l'Algérie مازال ما ولداتوش مو. والعساس ديال الحدود والشريف، ومعاك كنهضر يا الزمر، شوف فيا، كنهضر معاك وانت طالق عليا الخنونه ساهي. بغيت غير نعرف اش كيوكلوكم في الجزائر. ترفاس اسيدي، عسيله الترفاس. ايوا كمل هاد الحدود بالجير وغنعطيك واحد الخنشه ديال الترفاس ديها معاك لصحابك في الحدود. شكرا اسيدي عسيله. اش هادشي جبتي ليا cordon؟ 1 2 3، viva l'Algérie! فين ما لقيتي شي مختل عقلي كتجيبوا ليا. هذا راه داك العسكري الجزائري اللي كيصبغ الحجر بالجير في الحدود اسيدي عسيله. كان كيصبغ واحد الكركور ديال الحجر بالجير في ايش، قال لك كيرسم الحدود ديال بلادو. مسكين هذا مولف كيرسم الحدود ديال الدواور عندهم في الجزائر. هذا عسكري، هذا لابس ليا صنداله و casque level 1 ديال Free Fire. سير لوحو الزمر عند البهايم وعطيه واحد السطل ديال الجير، اصبغ ليا الكوري. قول لك قردوش، عطيه الماكلة وتهلا فيه. شوف مسكين كي ولا ضعيف، بقى فيه غير الكادر بحال ما عمرو شاف النعمه. واش دبا هذا تديه السوق يضحكوا علينا الناس؟ راه سيدي عسيله ما كيبغيش ياكل التبن والشعير، مولفين ليه في الجزائر شي ماكله خاصه، وزيد عليه ما كيخلينيش نقرب ليه، كيهزني بقرونو حتى كيولي راسي تحت مني. زعما راه وصيتك، قلت لك هذا النوع راه كاين غير في الجزائر، الدولة الوحيدة في العالم اللي كتصدر لحم الايل، وانا الوحيد في المغرب اللي عندي هذا النوع ديال البهايم. غنمشي نجيب به دوره في المحميه، الا لقيت فيه شي عيبه قردوش غادي تخلص بجلدك.